السلام عليكم، اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ما ناقصكم حتى شي خير. اليوم فيديو جديد وهو غادي يكون تتمة الفيديو اللي سبق، اللي شفتوا معايا كيفاش فاش شريت الصالون، لقيت الدنيا كيفاش، فاش حطيتو، فاش فرشت، فاش الى اخره. اليوم عندي بعض المشتريات غادي ناخذهم وبغيت نشاركهم معكم، ومنهم حوايج اللي شريت للصالون كتزين كزينه. المهم نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش علينا ب les likes وبالتشجيع. هاد الميكا داير هاد les tableaux اللي خديت، الساعة كذلك، غادي نجلس باش نوريكم كلشي. هاد البواطه هادي عندي déjà، هادو دوك اللعيبات اللي كيتداروا للرجلين تاع الطبلة باش هكا الا جريتيها ما تجرحش البارك وما تجرحش، ما تخسرش لك الارض. هنايا خديت هادو، خديتهم على حساب ال canapé باش هكا ال canapé يقعد ليا نقي ويقعد ليا propre. تعرفوا مع ملي تيكونوا الوليدات وهذا راه ما يمكنش تعسيهم ولا كل ساعة تقول لهم زكا ولا impossible. donc شريت هادو كحمايه، خديت جوج، كاين هذا كاين هذا. خديت هنايا واحد الزربيه تاع الصلاة، خديتها بحال هذا ال canapé ديالي، الله يقبل منا ومنكم. خديتها بحالو. خديت هاد المكانة حتى هي، خديتها بغيت نديرها هنا اللور، انتم غادي تشوفوها حتى هي للصالون. هنا خديت كيسان، نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوهم تاع اتاي، الصراحة غزالين رائعين هادو ديال الاتاي. خديت طويجنات، خديت 3، 2، خديت 3 تاع الطويجنات. كنجيب بهذا الشكل هذا. تجو هكا على هذا الشكل. خديت منهم 3. خديت هاد الفخر نتاع باش نبخر، كنبغي نبخر الدار ما كنلقاش، وهاد اللعيبات لبنتي. هنا خديت المخاد، لقيت برومو تاع المخاد فيها 4 المخاد ب10 اورو، 4 ديال المخدات ب10 اورو. خديتهم، خديت منهم 4، داكشي اللي دايرين في ال solde. خديت كذلك، مشيت لايكيا خديت الشجرة كما تشوفوا هكا، ها هي غادية وكطوال كطوال حتى عالية بزاف. خديتها من ايكيا تقريبا كانت ديال 60 اورو، وخديتها promo moins 50% دايرة 30 اورو. ولا هادي هي الشجرة ديالي. خديت كذلك هاد اللعيبة ديال love. حتى. حتى هي خديتها. بغيت نوريكم هاد المخاد اللي صيفطاتهم ليا ماما. كما تشوفوا، صيفطاتهم، هاد المخاد كانت صيفطاتهم ليا قبل ما ناخذ الصالون. في الحقيقة هي كتخيط، خيطاتهم ليا، الله يخليها صحيحتها، وصيفطاتهم ليا في بزاف ديال الالوان. شتي، كاين هاد ال bleu roi، كاين ال vert، كاين le jaune، كاين le grenat. غنجيب الاخرين. voilà، ها هما الالوان الاخرين. كاين ال grenat encore، عاودت كاين ال vert، le rouge، et كاين le blanc cassé. donc هادشي هو اللي كاين. donc غادي نحاولوا نقادو هاد المخاد في ال canapé باش تعطيونا الراي ديالكم وتقولوا لنا كيف جاو الشجره، كل حاجة غادي تاخذ البلاصة تاعها. خليكم معنا. هنا كما تشوفوا البنات، انا مخلي واحد l'espace من هنايا على قبل الباب. هاد l'espace اللي مخليه في ال canapé والحيط على حساب هاد الباب غادي يتسد، donc فيه غادي ندير ديك الشجره. اللي درت لها هاد الضو صراحة جات رائعه، زادها منظر. voilà. ايوا صافي، من بعد ملي حطيت الشجرة دروكا غنحل هاد المكانة وغادي نركب لها الحجرة تاعها ونلصقها حتى هي، كل حاجة غادي تاخذ المهم بلاصتها. voilà، هانتوما ركبات المكانه، داكشي غزال ما شاء الله مع الشجره، يا سلام. نتمناو تنال اعجابكم وعطونا الاراء ديالكم. هنا بالنسبة لهذا الحيط هذا مازال غادي ناخذ ليه les tableaux ان شاء الله، غادي ندير فيه des tableaux. عطونا اقتراحاتكم، اللي عنده شي اقتراح ديال les tableaux يقدر يحطوا لي. هنايا غادي ندوز نفرش le protecteur ديال ال canapé باش هكا ي protéger، ومنها راه كيعطيه ديكور حتى هو، ومنها كي protéger لك ال canapé، تعرفي مع الوليدات وهذا. المهم نتمنى يعجبكم. تقولوا لي على هاد المخاد واش نخليهم ولا نحيدهم، واش جا ولا لا. وهذيك غادي تسمعوا واحد الضربة، راه ديك لوفط. ايوا هذا هو الشكل النهائي، نتمنى ينال اعجابكم. ما تبخلوش عنا ب les likes وب les j'aime و commentaire زوين بحالكم، ونتلاقاو في فيديو زوين ان شاء الله. Thank you.